ما فماش حلول للمشاكل الاجتماعية تلقاها وانت قاعد في بيروك وتقرأ في النظريات وكتب. الحل ما تنجم تلقاه كان في الميدان بين الناس أصحاب المشاكل. أنا محمد الرياني وهذا برنامج جود على قناة التونسي. السلام عليكم، أهلا وسهلا، مرحبا بكم في الحلقة الثانية من برنامج جود، البرنامج اللي باش تتعرفوا من خلاله على شخصيات وتجارب تركت أثر في الإنسانية. نحن توا في بنغلاديش سنة 1974، وقتها ضربت مجاعة البلاد بعد عامين من استقلالها، وهي من أسوأ المجاعات اللي عرفها القرن الماضي. وتقدر تقارير غير رسمية أنه ما يقارب من 1.5 مليون شخص توفاو ما بين المجاعة والأمراض والأوبئة اللي انجرت عليها، مثل الكوليرا والملاريا وأمراض الإسهال وغيرها. وقتها كان البروفيسور محمد يونس والمتحصل على دكتوراه من جامعة فاندربليت الأمريكية يدرس في الاقتصاد في جامعة شيتاغونغ، أحد أكبر الجامعات في بنغلاديش، ويدرس في الطلبة متاعه نظريات الاقتصاد العالمي والمال. لكن حس بالذنب، كل هالنظريات ما تعطي وما تعني شيء قدام معاناة شعبه. Because I was teaching economics in the classroom and I was very proud of the things that I teach to my students, all those beautiful, elegant theories of economics. Then came the famine in the country and suddenly your enthusiasm keeps on disappearing. Soon you feel like an empty shell. You feel totally useless because all your brilliant theories doesn't have any meaning to the people who are suffering so much for the circumstances imposed on them. قرر محمد يونس أنه يهبط ويعمل دراسات على القرية المجاورة للجامعة اللي درس فيها، وكلف طلابه باش يجمعوا له معلومات، ولقي أنه أكبر مشكلة هي ديون التجار الربوية، وأنه فما 42 شخص مش قادرين يخلصوا هالديون، وأنه مجموع قروضهم الكل $27 فقط. قال محمد يونس: أنا مش قادر نحل مشاكل البلاد الكل، لكن المشكلة هذه قادر نحلها. وقام بإقراض الناس المبلغ المطلوب، ولم يلزمهم لا بضمانات لا بتوقيعات ولا شيء، وتركهم على حريتهم في إرجاع القرض، وفعلا رجعوا له فلوسه. عام 1976 مشى للفرع المحلي لبنك جنطة، وهو بنك حكومي، وتفاوض معاه من أجل إقراض الفقراء. وكان التساؤل متاعه علاش البنوك مجعولة فقط لخدمة نوع من الناس، وإنه أغلب سكان الأرض محرومين من المعاملات البنكية، وكان كل المبلغ اللي يتفاوض عليه هو $300 فقط. Then came the idea, why don't I go to the bank? Let them handle this. Because it's such a simple thing. Such a small amount of money, they will not even miss it. Lend the money to the poor. Instead of people going to the loan shark, they can go to the bank and bank can handle this. When I proposed to the bank, they fell from the sky. They couldn't believe that anybody will even say such a thing. They kept repeating to me that it is impossible to do it. Bank cannot lend money to the poor people. So that another struggle began. Now the more they defend, the more I remain convinced that they are doing the wrong thing. So that struggle continued for 8 months. And finally I came up with another idea. I said, why don't you take me as a guarantor? I sign all your papers, you give the money, and I take the risk. So you protect your rules and people get the money. It was not easy, but it took another couple of months to persuade them on that one, and finally it happened. بعد التجربة هذه قرر يونس أنه يعمل بنك خاص وسماه بنك القرية، جرامين بانك. سنة 1983 خذ ترخيص رسمي كمصرف مستقل. يقول يونس: أنا درست النظام البنك التقليدي وشفت كيفاش يخدم، وعملت عكسه تماما. البنك التقليدي يتوجه للأغنياء، نحن توجهنا للفقراء. البنك التقليدي يتوجه للرجال، نحن توجهنا للنساء، وهما يطلبوا ضمانات مالية وأوراق معقدة. بنكنا ما يطلب كان طلب شفوي. طلب يونس من المقترضين إنهم يجمعوا مدخراتهم في البنك، وسنة 1988 تم ادخار $100 مليون. تسمى بنك الفقراء لأنه اللي يملكوه هم الفقراء المقترضين منه بنسبة 94%، نسبة 6% تملكها الحكومة البنغالية. الفكرة اللي بدأت بإقراض الناس $27
أصبحت من أهم المؤسسات لمناهضة الفقر في العالم، وتحصلت مع مؤسسها البروفيسور محمد يونس على جائزة نوبل. تضم أكثر من 2500 فرع وأكثر من 26 ألف موظف، وقدمت مليارات الدولارات لأكثر من 9 مليون من الفقراء بمعدل استرداد 98%. في الحلقة القادمة إن شاء الله باش نحكيو على طريقة عمل بنك الفقراء، علاش 94% من المستفيدين منه نساء، وهل فعلا ما يطلبش ضمانات، وكيفاش يضمن ترجيع فلوسه. باش نحكيو إن شاء الله على استنساخ التجربة هذه في بلدان أخرى مثل مشروع اختيار في ماليزيا. في آخر الحلقة ما تنساوش الاشتراك بالقناة، وما تنساوش تشاركوا الحلقة مع أصحابكم، وكل عادة ملاحظاتكم وتعليقكم تسعدني. ربي يبارك فيكم. وانت تنسوا تحطوا سبرايز وشير ولايك. رمضانكم مبروك. السلام.